سلام كبرات عزبتي RBL TV Entertainment كما ياللخم نلوم بقار معكن زينا تاقشاو تزرقي حيزولو بفلاي دما نجرمن نقمات زلانا من اسيات اقداس زخونة كأربع مالتيو كمزي عبر ستري وزولخم معكن زينا تاقشاو لعلي كل تشيح زخونو سدت نيهات ورقاتهم اب حدقا اتيلو مالتيو انتاي متمخنيات انتلنا دما ناي عقبة ورقات حيزم كنسهم كاب جرمن ناب هاجروم بمخات نابنت ناب سوريا ناب إيرترا ويدما ناب عراق ناب أفغانستان بمخات جرمن تمليسهم سلازي جرمن دما أب عيني تأمت اتياتهم هلا كبابي كل تشيح زخونو لعلي كل تشيح زخونو سدتنيها دما ورقاتهم اب حدقا اتيوم خمزلو دما منكس جرمن مغلص يوصيو لو مالتيو ويدما بانف مالتيو سلازي بزحات من اسياتنا ابنت كاب جرمن إيرترا داتولو نابنت إيرترا كنزارب كلنا مبزحتو غيزيه اتمنكس جرمن كفوتو يكلنيو تطاوي سبس زاتو مالتيو ناي سوريا جن اتمنكس جرمن ترديو ولو بخمي ملكا كاتو كم زخلو ناي إيرترا جن ابسي ايتصحفن زلو بحصير جن اتي وصي زلو انتايو امونغو حد حدار 2024 كساب ساسان حد منغابيت 2025 مالتيو تفريط زلو لعلي كلتشح زخونو سدتنيات مالتيو قداموت سوريا لو كمون عراق افغانستان ايران ترك مالتيو ازيوم اتمسير بفلاي ناي 3 عام زلو ورقات مالتيو ناب هاغروم بمخاد مملاسهم سلازي اتوراوتهم اب منقد اب ملكت حطو خمزاتو يزربلو مالتيو سلازي بزحات سبات نفلطينا من اسيات مالتيو ناي 3 عام ورقات حزوم ناب إيرترا زخول سبات አለው ስለዚህ ከተንቀቀል ለኩም እትመንግስ ጀርመን ክፈልጦ ከም ዘይብሉ ማለት እዩ ምክንያቱ ንኣብነት ካብ ጀርመን ናብ ኤርትራ ንሕርኬድካ ንኣብነት ዶቼ ፓስ ተለካ ኮይኑ ጸገም ይብሉን እንድሕር ዶቼ ፓስ ይብልካ ኮይኑ ግን ዝኾነ ወዛሕሳሕ መንበና የለካን እዩ ምክንያቱ ወላ ስእሊ ንሕሪኦም ጸላእቶም ክነግሩልኩም ይኽእልዮም ድሓራ መወዳእታ እትም ባንፍ ወይ ድማ እትመንግስ ጀርመን ክሰምዕዩ ንሕር ሰምዕ ድማ ትወራኣቶም ኣብ ምልክት ሕቶ ካኣትዩ ስለዚ بحصيرو قصر سراويان هاجر سوريا مالتيو سدتنيات اب جرمن نمكاي يحنصصلو جرمن مالتيو مخنياتو بزحات سدتنيا ساعات وسدلو مالتيو سلاز بزح رأسات አሎ بزح صحفت አሎ ንሱ ከመበልኩም بحصر زباله ግን እንታይ አክብል ደሊ በጀኻትኩም መንስያ ተጠንቀቁ ናብ ኤርትራ ክታቱ ኮለኹም እቲ አታአቱ ዋና ኤርትራውያን ፍሊ ዝበለዩ اتمنكس جرمان زخونه سب فوتو يكلني ونيات اورقاتخ ወይ ድማ ፓስፖርትኻ ዝኮነ ምልክት ስለዘይገብሩካ ማለት እዩ ግን መብዛሕትኡ ሰብ ያአቱ ስልሳል ቪዲዮ ተሳኢሉ ኣብ ዝተፈላልዩ ማሕበራዊ ሚድያ ንሕሩ ዘርጊሑ ኣብ መወዳእታቲ መንግስቲ ጀርመን ክፈልጥ ይኽእል እዩ ንሕፍሪጥ ድማ ብፍላይ ናይ 3 ዓመት ወይ ድማ ዝተፈላልዩ ወረቐት እንትሕላለኩም ኮይኑ ኣብ ምልክት ሕቶ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ጽሑፍ ከም በልኩም የኩራት አዘብቲ ኣብ ልዕሊ 2000 ስደተኛታት ዝካየድ ዘሎ መስርሕ ቁጽሪ ሰራውያን ስደተኛታት ኣብ ጀርመን ንምንካይ ዝሓንጸጸ ስትራቴጂ እዩ ከም ሓፈሻዊ ሕጊ ንግዚኡ ናብ ዓዶም ዝመለሱ ስደተኛታት ኣብ ጀርመን ናይ ሓለዋ ደረጃኦም ናይ ምጥፋእ ሓደጋ ኣለዎም ሕጂ ወናው ኣሃዛት ኣሎ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኣብ ሶርያ ዝግበር ናይ ሓቂ ምልላይ መጋሻታት ዝበሃል ነቕፌታ እናዓበየ ይኸይድ ኣሎ ቤት ጽሕፈት ስደተኛታትን ፌደራል ኣብ ዝሓለፉ ኣዋርሕ ንዝነበረ ሕጊ ምምጥሓስ ናብ ዓዶም ዝተጓዓዙ ልዕሊ 2000 ስደተኛታት መስርሕ ፍርዲ ጀሚሩሎም እዚ ውጽኢት ናይዚ ቨልት ኣም ሶንታግ ናብቲ በዓል መዚ ዘቕረበ መርመራ እዩ ኣብ መወዳእታ ናይቲ ኣገባብ ኣብ ጀርመን ናይቲ ናይ ሓለዋ ርእሰ መዋዕል ክሰሓብ ይኽእል እዩ ኣብ መንጎ 1 ሕዳር 2024 ክሳብ 31 መጋቢት 2025 بسنك جزياو مجاشات نوع عدم نمبك الحجر بدمر 2157 أجابات مجمجام سرز دلز كم سجمرة وهبك البيت صحفة فدرال أفريقيا أبزق وان بتراجمي زميل السهاجرات العراق شو منتم 200 كلتن سوريا شو عتم 234 أفغانستان كلتم 240 إيران 215 ترك دما 30 حادن ملكفتي حزنيا ናይ ምክልኻል ኩነታት ክስርዝ ይኽእል እቲ ቤት ጽሕፈት መምላስ ከም ዘሎ ፈለጠ እቲ መስርሕ ንምስናድ ናይ ምስራዝ ፋይል ይፈጥር እቲ ወሃብ ቃል ኣስዒቡ እንተኾነ ግን ኣብዚ እዋንዚ ንመበቀል ሃገር ሶርያ ግዝያዊ ምድንጋይ መስርሕ ይካይዳሎ እዚ ማለት ድማ ኣብዚ እዋንዚ እቶም ጉዳያት ተዋሳኺ መስርሕ ኣካይዱ ኣሎ ማለት እዩ
بمتكل اتي ناي حلوة كونتات ببزوح مخنياتات جمجامن كسرزن يخليو نابنت كونتات مبوك الهاجر انت تغيرو ويدما اتي زملكوتو سب كبيد جبن انت فصيمو سدتنيات زغبرو ناي مملاس كوعزو كاب استوسنه اوان ابوليتيكاوي كتح كوينو صنيحيو دحرتي اب سولينغن استفصم متقعتي اتي شعوز نبره منغسي مبرهتي ترافيك امبل كالوسي مالتيو حتى تعقبان ناب عدوم انت تمليسهم ناي حلوا درجوم كم زسونو ابتي ناي صطا باكيج زبحال باكيج تسامعو فوليات كاب يوكرين نزموصو سدتنياتن اتغعزو بمورال جدن انت خوينن كملكت علوو نابنت ناي قربا ازمات نمقبار مبغاس اقدمو نسبه سلطان كحبر علوو اتحج زولو فدرالو منغسي كاب سوريا نزموصو سدتنيات بتوسخ فوليات المغبار مدب علوو ناب سوريا قوم مملاس نمدلاو زغلغلو انت خوينم اب تحت استوسنو قدمه كونتات نغزيو ناب عدم كملسو كم زفقرلم وهابيت قال مينستر وشتاو غديات فدرال غريصا CSO ناب سوريا ناي عرفت مغشاهات يلن اورحي غنبوت مريحنت نايتي مينستر كحز تسبيت زغبرلو CSO روسن نقيفتا غليصوم مينستري وشتاو غديات بايرن نتوتن نصيغوم بمسرت حق فدرال اي كعلن ايو بتوساخي امونغو سوريان جرمنن قصرن زيبلو غعزو كله حدغا علوم ابزا حالفو اب كمزي عينت مغشاهات محبراوي حاجز مهاب زبل حتو ايتنصرن اتغزات نخمز امسله مغشاهات كيترفه يخفل علو زبل طبلا حتى قلطيفو كل عالي خليو يبل هيرمان نسو انصار ناي بعل مغشاهات كم دحساوي مغشاهات تمليسو يقاومو ابتي امونغو CDU CSU SPD استغبرو بدردر استغبر ناي طمرت سممع اتم ودبات اب بوليسي عقباس زياده ترير مرقصي كلون يطابو كاب جبننيات مفرحن جميرو زياده مسغاك ناب سوريا كايديو سلازي كالوت غجلتات سبات كسعو يخلو نيروم منغسي فدرال سدتنيات سوريا نمملاس يدغفيو ازي كمزيلم كلهم اتي حج زلو فدرالو مينستر وشتاو غدايات كاود كسرعات بشير الاساد جميرو 474 سراوان بولنتاوم كاب بيت صحفت فدرال سدتنياتن غزياوي دغف رخيبم ناب عدم كمستبلسو افيطو كاب كلتشن اسچوعتن جميرو بناي فدرال منغستي ودبات ابيلكان ناب سوريا بولنتا زغبر مبغاس مدغاف اون تخايليو اب كلتشن 14 87 سراوان بزي اغبا بزي دغف كمستغبرو لمن كساب حجي اب كلتشن 25 31 كم زخونو مربب عدالوت جرمن صبصيبو بمسرت بامف وصيتات مغشا فاينانساو حاجز مجمار سراح كمون ادلاي انت خوينو دما وصيتات حكمنا اب تحت مدب فدرال كدغف يخل نحنت سدرا بيت زبصح 4000 يورو ناي مجمار حاجز اللوم ازي فاينانساوي متبع اكال نايتي بامف قصر سراوان سدتنيات اب جرم نمكاي زحانصو استراتيجيو امباركس كبرات تعذبتي كمزي كنسو مصنحنا نابنت يوكرين زخونه سبنا بهاغورو خين نحدليو ملكت كهب يخاليو نابنت زخونه ناي قبردي ولا استفالي ناي حزن ملكت انتلو خوينو حابيرو خيد خاليو سوريا غناي ملكتو منيو اندحر نسوريا كملس دليو وي دما ناب زخونه هاغر كملس دليو حدا سب غن حدا سدتنيا 4000 يورو توهيبو كملس يخالي مالتيو سلازي بفلاي ناب ناي ارتراوያን ነገር مالتيو ابز حجوان بزح سدتنيا خطرز كم زبحال زلو نسمع لنا جرمنون بزح سدتنيات كتنك كم تدلي نعزبالنا سلازي اتومنا هاجر كتاعتو تروليو بفلاينا بإرترا مالتيو اتي ناتكم نغرات كله مسيراو كخون علو وتزيكوين ግን ወራአትኩም አብ ሓደጋ ከአትከም ዝኽእል ክትፈጥሉ ለኩም مالتيو سلازي نايلوم مدب نزي مسل كساب بخال مدب رخب سلام وسناي تشاو تشاو